Ouais, الحباب, salam alaikum. J'espère que vous allez bien pour cette nouvelle vidéo. Inch'Allah, اليوم صافي لونتو ما درتش معاكم فيديو، صافي لونتو غبرت عليكم، صافي لونتو ما وليتش ليكم. سانسيرمون شي فريمون تري ديزولي. مي كي رجعت لكم راني راجع لكم بقوة، شغل طوب، راني راجع لكم بالطوب. باسكو راني داير راح ندير لكم اي فيديو اليوم طوب في الطوب. اي شخص يجي ابليكي الفيديو، اي شخص يجي يتحصل على لاكارت. علي ابقى معنا. اي فوالا اليوم راح نشرح لكم الكونت تاع الكونت ان 26. هذا الكونت جديد خرج مش جديد بصح كونت فريمون تري توب عجبني بزاف هذا الكونت. الكونت شنو هو الفايده تاعو؟ طب شغل ساهل على بايزيرا من ناحيه الفتح تاعو. اون فا تو ليكسبليكي. ان توكا راني جيت من ليكول هذا من دخلت دوكا يا خاوتي قلتني بالله قتلوني بلي دوفا يا صاحبي. خرجت فار ميدي راح ندير لكم فيديو، خرجت فار ميدي راح ندير لكم فيديو، مي خرجوني فار ميدي اقسم بالله غير عطاوني بلان دي زيكزارسيس ديرهم فيها لا ميزون. سبحان الله راك هكذا يعطولك ما يعطولك حلوه، مي ابري مع الوقت قلتيها مره غاري. المهم راهي فار ميدي وكا راح نكسبليكيكم وشنو هو الكونت ان 26 كيف تفتحوه دوكا راح نفتحو معاكم باسكو انا ما عنديش ان 26 راح نفتحها معاكم ونوريكم كيفاش تفتحوها. فوالا بور انستون اوني بيان اوكي. ما سا باسكو هو فريمون سي ان كونت طوب طوب في الطوب كيما بايزيرا. جوست هذيك فيزا كارد هذه ماستر كارد كيما بايزيرا، واسهل من بايزيرا وافضل من بايزيرا من ناحيه الفتح، من ناحيه الفتح افضل من بايزيرا. المهم اون فا تو اكسبليكي غاستي افيك بليز. كي تنحي الماسك يا خويا، يا خويا كي تنحي الماسك حس راك تولي تنفس بيا، والله انا تولي تنفس بيا الحمد لله. يا واش ندير؟ نشعل الاورديناتور وريكم معايا ايتاب باغ ايتاب كيفاش تحل الكونت ان 26. اي شخص يحب يبدا البيزنس تاعو ما عندوش يبدا، اي شخص يحب يقول لك يدير لك العذر تاع عنده بيزنس ما عندوش كارت فيزا جو سي با موا. تعرفوا دوك لي بيزنس تاعكم، تعرفوا دوك الصوالح تاعكم دايرين تيبوا العراقي ويكني باش ما تحلوش. مي ان توكا ما تقولولناش باسكو انا حنوري لكم خطوه بخطوه كيفاش تحلوا ذا كونت فري تري فاسيل يعني تحلو في مابا 6 مينيت. باسكو لو بوت تاع هذا الكونت يكون تفتحو يفتح فاسيل، وهذا لو بوت تاع هذا الكونت شغل بور تو الموند يولي عندهم كونت بونكير. راكم فاهميني؟ دونك نشرح لكم كاع التفاصيل راكم فاهمين. المهم خلوني انستالي روحي مليح في البيرو نشغل الاورديناتور اي اتوت. اي فوالا الحباب، مرحبا بكم مره اخرى. نكملوا الفيديو تاعنا كيفاش نجمو كيفاش نجمو نحلو الكونت الان 26. غادي تحتاجو جوج صوالح طري امبورطون، تحتاجو جوج صوالح طري امبورطون خاوتيا باسكو بلا بيهم ما نجمو نديرو والو. بياس ديدونتيتي بيوميتريك سوا لو باسبور ديالكم يكون بيوميتريك، ان تليفون بورطابل باش تعيطوا لهم كي يعيطوا لكم باش كونفيرمون لا بياس ديدونتيتي تاعكم. ايوا باش تستحقوا تليفون بورطابل اي بياس ديدونتيتي. هادو جوج صوالح طري امبورطون. قبل ما نبدا الفيديو عندك جوج صوالح، ايا كمل معايا اخويا عزيز. بسم الله. هيا خاوتي كي عندكم دوز زوج صوالح لي هما لي بياس ا فورنير اللي هو الباسبور ديالكم والتليفون بورطابل باش كي تعيطوا يكون عندكم سيلفي شويه باش تبينوها، باش تبينوا الفيس تاعكم مع البياس ديدونتيتي. يكون عندكم هادو الصوالح سي بون كم حليتو الكونت براسك. يبقى لنا جوست اتيستيلو هذوك الصوالح ساهلين باتمون. لكن خلوني جوست نفهمكم وشنو هو هذا الكونت قبل ما ندخلوا ونعطيكم مقدمه صغيره وشنو هو هذا الكونت. تبعوني بيا خاوتي وركزوا معايا. عندكم هكا 3 مينيت ل 2 مينيت ركزوا معايا في هذا 2 مينيت نفضلكم. شوف هذا الكونت ان 26 واش راح نشرح لكم. عندنا زوج فئات في الكارت فيزا، عندنا الماستر كارد وعندنا الفيزا كارد. بايزيرا اللي هي عندنا بايزيرا اللي هي جايه مع الفيزا كارد. بايزيرا هي معايا مليح ونضروا معايا مليح في الفيديو. عندكم دو كارت هنا، دو كارت عندكم ان كارت قلت لكم اسمها ماستر كارد وفيزا كارد. باغيزون بايزيرا اللي هي تاعنا اللي درنا عليها بزاف فيديوهات، بايزيرا اللي هي فيها الفيزا كارد راكم شايفين الفيزا كارد. والان 26 هذه واش راح تكون فيها؟ مش راح تكون فيها فيزا كارد بصح راح تكون فيها حاجه اخرى اللي هي جوست الماستر كارد. الماستر كارد تجي هكا، هذا هو الشعار تاعها، هذا زوج بولات هذا ما كان ديفيرونس. جوست باش النيفو باش نعطيكم جوست لا ديفيرونس مع هذه وهذه. الفيزا كارد تفعل لك الباي بال تفعيل كلي اللي هي بايزا. كي نديرو بايزا نفعلوا باي بال، نفعلوا الكونت تاعنا الباي بال تفعيل كلي، هذا شيء واضح مفروغ منهم. لكن بواسطه الان 26 عندك جوست حاجه صغيره ما راح ديرها لك برك. تفعل لك الباي بال عادي، تكون عندك باي بال تفعلو تربطها مع الباي بال شيء عادي كأن شيء لم يحدث. جيست لا ديفيرونس سي كو
لا ديفيرونس شنو هو اونتر الماستر كارد والفيزا كارد. الفيزا كارد خلوني نفهمكم شنو هو الفيزا كارد. الفيزا كارد تفعل بالباي بال تفعيل كلي، حيث تستقبل وترسل ودير نيمبورت حاجه في الانترنت كيما تحب تشري بالباي بال دير اي حاجه. باغ كونطخ الماستر كارد عنده وقيله الله اعلم اذا مانيش غلط عنده حاجه جوست مبدله على الفيزا كارد، تيكو تشري بار انترنت كيما تحب، راك لا ليبرتي تستقبل الاموال الواحد يبعث لك دراهم باي بال تستقبل الاموال جوست ما تنجمش ترسل. هذا هو جوست ليرور اللي ما تنجموش ديروا في الماستر كارد، بصح مش ايرور طري جراف جوست هذا ما ياثر عليه جوست في الباي بال. هذا مكان مي يفعلك الباي بال عادي ما عندك حتى مشكل. هذه هي لا ديفيرونس. والان 26 هذه وشنو هي؟ قلت لكم هي ماستر كارد ماشي فيزا كارد. يسمى تستقبل الاموال تشري بار انترنت جوست ما تنجمش ترسل سيتو. فهمتوني خاوتي؟ تري بيان. الان وشنو هذا هو الكونت ان 26 كيفاش جاني كيفاش جاء الاقتراح تاعي في بالي؟ لا بليبار خاوتي لا بليبار اللي عايشين في اوروبا، لا بليبار اللي عايشين دور الجيري ولا دور جو سي با كومون الجيريان، نجم نقول لك الجاليه تاعنا برا يكونوا سون بابي بيان سور يكونوا سون بابي، جوست البروبليم يكونش عندهم ان كونت بانكار ياثر عليهم بزاف. شرحت لكم بايزيرا كيفاش تطلبوها، كيفاش شرحت لكم بايزيرا قلت لكم مناسبه جدا للحراقه اللي هنايا في فرنسا في اي دوله اوروبيه. جوست المشكل شويه دي بايزيرا شغل تعييك في لا فاصون تاع الدوموند تاعها، تعييك بزاف باسكو تعيي بزاف دي بايزيرا في الدوموند تاعها، شغل لازم واحد يرسل لك دراهم منا بوين كومبليكي باش دومونديها. هذا هو لا ديفيرونس. جوست لا ان 26 حاجه طوب. غادي ندير لكم فيديو مفصل كيف شنو هما المميزات تاعها والسلبيات. اي حاجه عندها مميزه وسلبيه، راكم داكور معايا وانا راني داكور معاكم، غير راكم داكور معايا خونا نكملوا. غادي نديروها ابار في فيديو اخر. اوكي جوست البروبليم هو سيكو قلت لكم ماستر كارد ما تجوش ترسل بها، هذا مكان. والان بتيس هذا كيفاش جاني في بالي؟ كاع اليوتيوبر وهذا خاوتي هذا لو ان 26 كيفاش جاني في بالي، كيفاش جاني في بالي نقترحه عليكم باسكو كاع اليوتيوبر يقولوا لك دير الان 26 الحراقه ملاح مليح الان 26 مام اللي عندهم لي بابي مام لي فرونسي دايرينو مام الاوروبيين دايرينو. شوي داكور صح خويا كي تحب توصل المعلومه، يعني يهضر كاع اليوتيوبر هذو كي تحب توصل المعلومه وري الطريقه كيفاش تبريزونتي لا كارت، وري الطريقه كيفاش تسجل في الموقع. كاين شي خاوتنا ما يعرفوش يوتيليزي الاورديناتور، ما يعرفوش كيفاش يخدموا يدوموندو لا كارت. راني عاملين ان 26 صاري لك شنو نقول لك حاجه ماكش مفهمني الديتاي علاش خاوتي. قلت لك الان بنتي بصح نشرح لك كيفاش دومونديها خويا، نشرح لك باسكو شوي اوبليجي نشرح لك كيفاش دوموندي لا كارت، باسكو هذه لا كارت لا بليبار نقول لك هيا روح ان 26 مليحه روح ديرها هاي tu vas le faire le 1.26 هذه مي ما تعرفش كيفاش دومونديها. ماشي ما تعرفش خويا باسكو يقول لك 1.26 مليحه روح ديرها، يقول لك روح كونسي ولا ما تعرف خاوتي. يقعدوا معنا في الفيديو غادي نوريكم كيفاش دوموندوها. جوست قوونا لايك كومون صح بيزير بارطاجوا الفيديو معكم مع الناس اللي ما عندهمش كونت بانكير، ولا اي واحد ساكن في الجزائر يقول لك انا ما عنديش كونت بانكير ما نديرش نبدا البيزنس تاعي ولا حاجه كيما هكذا. تعرفوا هذوك ما انا كنت نقولها بون ماباش. المهم خلونا باش ما نطولش الفيديو معكم، خلونا نقدموا التفاصيل. اي لورديناتور خاوتي بسم الله توكلنا على الله. فيت في هكذايا باش نشرح لكم كيفاش دوموندو لا كارت، باسكو لا كارت كيفاش دوموندوها كاين سيستيماتيك كيفاش دوموندي لا كارت. انا نعطيكم الطريقه الخاصه تاعي كيفاش تنجمو دوموندو لا كارت. اوكي باش نديرو ديماري لونجسترومون ستوب اي سايرا. المهم خاوتي برومييرمون تروح الكونت تاع الان 26 اللي هو الكونت ان 26 تكتب هنا ان 26 في جوجل، ابري دير شيرش، ابري تروح لهنايا تروح لا ان 26 لا بونك موبيل ان 26 فرونس ولا البلد اللي كايش فيها. المهم تخرج لك هذه لا بتيت باج، هذه يعني بتيت باج هكذا باجا سامبا نيكال. شوفوا غادي نعطيكم نصيحه، الا كنتو نتوما عندكم ان ايميل عندكم ان جيميل ولا اوتلوك ولا عندكم ميل تريكوبيرو بزاف لي لاتر تاعكم، تريكوبيرو بزاف لي ميساج تاع لي شين يوتيوب، بزاف لي ميساج تاع لي سيتود تاعكم، ننصحكم باش تفتحوا هذا الكونت خدموا ان اوتر ميل فيارج يكون ما فيه والو ما لاحقين فيه والو، ابطوا معانا باسكو هكذايا ديروا ميل مخصص فقط غير لا كارت تاعكم. راكم فاهميني هكذا باش نخدموا خدمه بروبر ونكونوا بيان. راكم فاهميني خوتي؟ الان خاطي واش راح نديرو؟ شوفوا تبعوني بيان. نديرو اوفرير ان كونت كورون، نديرو اوفرير ان كونت كورون. ابري تخرج لك هذه لاباج، هذه لاباج بيان في فرانشمون سي بيان في كلشي ساهل كلشي بالتفصيل.
انا جوست مش راح نجمل لكم، مش راح نجمل لكم بصح راح نشرح لكم كيفاش ديروا country of residence من بي اللي مساكنين مام الجيريا جوبونس مدعمينها معي راكم فاهمين. ابري ديروا get started، ديروا البي اللي راكم ساكنين فيه كيما انا في فرنسا ديروا get started. ابري ديروا first name تاعكم and last name and email address and day or month or years. ديروا n'importe first name n'importe last name، ديروا n'importe adresse mail، وديروا لا دات تاع الجدير تاعكم، تاريخ تاع الشهر اللي زدتو فيه years، العام اللي زدتو فيه. ابري ديروا كونتينيو، وين يديكم في موبايل اند فون نمبر. ابري موبايل اند فون نمبر ديروا النيميرو تاع التليفون تاعكم والفيريفيكاسيون تاع النيميرو. درتهم افون هادو، برك راني نشرح لكم كيفاش ديروا كلشي ساهل خالص. نروح نشرح غير ديتاي، تبعوني حبه حبه. ديروا موبايل اند فون نمبر، يحقكم الموبايل فون نمبر تجي تفتحوا لنا عادي. ابري يديك الهوم ادريس اكسيتيرا، يقول لك كري باسورد لهنايا اند كرييت اكونت. ابري الكونت تاعك يتيريا، ما عندك حتى مشكل معاه، جيت دير غير الانفورماسيون تاعكم بصح ديروا الادريس اللي ديروا لكم من هنا مكتوبه هوم ادريس، راكم فاهمين. مورا الموبايل نمبر كاين هوم ادريس، ديروا مين زدتو عفوا ديروا الادريس تاعكم ديروها صحيحه باش تلحقكم لا كارت. فوالا دوزيام فوا خاطر المهم كيما قالوا لنا لازم قالوا لازم تفتحوا لابليكاسيون، لازم نديروا لابليكاسيون تاعكم في التليفون. اوكي احنا واش راح نديروا؟ شوفوا نكسبليكاو فيت كيفاش ديروا. تروحوا البلاي ستور ولا جوجل بلاي كيما انا عندي بلاي ستور، ديروا ان 26 كونتاكت ان 26، كتبوا ان 26 اوكي. تخرج لكم هذه تانستالوه فيت في شوفوا كيف جوست فيت في خاطي ما كاين انستالوه. خاطر الا كنتو في ساكنين في الجزائر على بلي راح شويه طبطب باش تانستالا عليها، لازم تذوقوا شويه تويكس تعطيكم شويه البنه. المهم نكملوا معاكم. المهم ابري دي سا دير اوفري اوكي، قصه دير اوفري خاوتي وتكليك دير الميل تاعكم. المهم شوفوا واش تخرج لكم هادو شويه صوالح. يقول لك set up N26 account, confirm your email address, choose your account, pay your smartphone, verify your identity, set your confirmation pin. اوكي حنا نديرو كونتينيو اوكي. غادي يبعثوا لنا يقول لك غير اسكو هذا هو كوريكت النيميرو تاع التليفون تاعك، ديرلو اوكي ودير له كونتينيو. غادي يبعث لك ان بتي ميساج في النيميرو تاعك، لازم تكونفيرمي وتكتبو اوكي. كتب هذا الكود اللي يحط لك في لابيس عندك، كاين كود كونفيرماسيون في البين. راكم فاهمين، تعرفوا العقليه كيف تعرفوا العقليه خاوتي، نعرفكم بلي تعرفوا. كيما راكم تشوفوا خاوتي راني نسنى جوست تجيني في ليماج باش تهضر معايا باش نكونفيرمي جوست ليدونتيتي تاعي. هاكا هكايا غادي تمروا على هذه المرحله كيما هكذايا باش تفعلوا باش فيريفيكاسيون جوست ليدونتيتي تاعك. المهم هذه هي سيتو، لازم هنا تسنى نكتب شغل لك attendre que qu'un collaborateur soit disponible. Ah bah oui voilà. نوريكم غير الطريقه تاع لاكارت. شوفوا لاكارت كيفاش دايره. هذه لاكارت نوريكم في التصاور تاع جوجل جوبونس بيان ديطايي. شوفوا هذه هي لاكارت راكم شايفين، هذه هي لاكارت. كاين بزاف لي كارت، كاين بزاف. هذه هي وحده من لي كارت هادو، هاي لاكارت كيتلحق لك هذيك هي، هذه ستاندار تما. المهم نروح نشرح لكم جوست ابري يدوموندو لكم هاد الصوالح، يدوموندو لكم جوست واش نقول لكم لي ديفيرونس. نقول لكم شنو هما لي ديفيرونس اونتر لي كارت ان 26 راح ندوموندو لكم. انجستري لكم ان بتي فوتو هنايا شو لا كونتينا. ايوا هذه تبعوني في الكونت ان 26 عندكم 3 كونت كيما هكا. عندكم لا ان 26 ستاندار، لا ان 26 يو اند لا ان 26 ميتال. عندكم 3 اوكي، عندكم 3. عندكم كاين 3 كونت بونكار في الان 26، 3 كونت بونكار في الان 26. تكون نحط لكم الايماج هنا وبداو شوفوا في الايماج اوكي. شوفوا لا كونت ان 26 عندكم الستاندار اللي هي قلت لكم الستاندار هي الاولى اللي هي هذه كارطه، هذه ستاندار تخلص 0 اورو بار موا. صافي دير شو راني عارف بلي عندها محدوديه مي صافا تساعدك. الا شوفي انت شوف بيرسونيلمون خويا نعطيها لك من دوكا باش دير لا ديفيرونس اونتر لي 3. اذا كنت انت انسان تخرج غير ما تخرجش بزاف بالديستريبيوتور، دير غير دي بايمون باغ انترنت، ما ديرش بزاف لي ريزيرفاسيون باغ شغل تشري. انت انسان تحاول تجيب كارطه باش دير البيزنس تاعك، باش تشري باغ انترنت. هذا ما كان نصحك بستاندار خويا تخلص 0 اورو بار موا. اما اذا كنت انسان عايش في الاوروب، عندك دي زاسيغونس تاع لا فواتور، عندك لاسيغونس تاع البنك، عندك لاسيغونس تاع التليفون،
هذا الصوالح شغل ميم شغل كي دير دي ريزارفاسيون ما تروحش داك لوطيل دولهم يرمبورسو ليك ان 26 شغل فيهم دي زاسيرونس. هذه هي. وهذا الشيء يطلع من 9 اورو و 16 اورو باغ موا. عندك زوج هذه الكارت ان 26 يو الميتال. هذا هي لا ديفيرونس خاوتي. وهذا هو الشيء اللي حبيت نقول لكم، اللي بغيت نوصلوا لكم الميساج راكم فاهمين. سي بوغ سا خاوتي. هذه هو المشكل. وعندكم حاجه اخرى جوست في الميتال اليو عندكم مستشاره تهضر معاكم شغل كونسيي تهضر معاكم ديريكت واش عندكم مشكل واش عندكم تبوزوا لها راكم فاهمين. سورتو في الميتال 16 اورو عندكم سيرفيس كليون ديدي. عندكم شغل واحد تهضروا معاه يشرح لكم اي مشكله تصرالكم راكم فاهمين يا خوتي. هذا هي لا ديفيرونس. وما كاينش حاجه كبيره بزاف. انا بيرسونالمون غير انا انسان الا كنت انا انسان نشري برك بار انترنت ما ندير والو ننصحكم ديروا الان 26 ميطال فرونشمون سي طوب. وإلا كنت انت انسان تحب لي زاسيرونس بزاف عندك لاسيرونس على فواتور تاع الطوموبيل ولكن اختار دوك سوا اليو سوا الميطال اختار واحده منهم. المهم هذه هي. وعلاش اخترت لكم الان 26 خلينا نشوف فينا باش فيناليزي لا فيديو خاوتي. وعلاش قلت لكم لا الان 26 مليحه بزاف تو نفهمكم علاش. باسكو انت غير كنت انت انسان شغل تحب تجيب غير كارت بلو تجيب غير كارت بونكار فيزا كارت هكا ولا ماستر كارد تجيبها فاسيلمون. دير اون ادريس ادريسهم تلحق لك لا كارت فاسيلمون. انا علاش نفضلها على بايزيرا بسهوله الفتح. سورتو الحراقه تاعنا اللي ساكنين ما عندهمش وضوء ما عندهمش لو طون باش يقعدوا ديفون اورديناتور. سي بور سا دومونديها في ما با 10 مينوت ما با 10 مينوت. انا بالاكسبليكاسيون ديك نيت الفيديو ما با 15 مينوت. ما ادراك ما واحد يدخل بيت فيه ويدير شغل سهله. لا بايزيرا شغل طلب بزاف صوالح. واحد لازم يبعث لك كونت لازم يبعث لك دراهم في الكونت عندك باش تموندي لا كارت اكزيتيرا كاس بونبون تكسر راسك فرونشمون. عليك انا قلت لكم لا ان 26 شغل سهله في طريقه الفتح. طريقه الفتح شغل فيت في تفتحها فيت في تفتح هكا تفتحها فيت في خاطر. سي بور سا نكونسيكم بها فرونشمون. انا ان شاء الله نديرو نوت فيديو كي تلحقني ونشوفوا كيفاش هي وكيفاش كي تلحق كيفاش تدي دايره. فرونشمون سي اون كارت فريمون فورميدابل والله كنت كاع الناس شكروا لي فيه وكاع الناس عجبوني فيه لذلك راني نشرح لكم فيه. المهم خاوتي وصلنا لفتح الفيديو. واش نقول لكم نتلاقاو لا بروشين فوا ان شاء الله وندير لكم فيديو ان شاء الله على هذا المنتج. ندير لكم فيديو كي تلحقني لا كارت ونعاود نهضر لكم عليه بيان ديتاي. المهم اليوم قلت لكم كيفاش دوموندو لا كارت. اوكي لعبه علي ان توكا بورتيفو بيان خاوتي. ديروا الماسك تاعكم ديروا الجل استعملوا بزاف لي جل خاوتي باش تنقوا يديكم. ديروا الماسك تاعكم تكونوا برا ما تلبوش هذا المرض. وان شاء الله ربي ينحي علينا من هذا ان شاء الله ربي يفتح لنا هذا المرض خاوتي. اوكي المهم بورتيفو بيان خاوتي برون سوا دو خاوتي. سورتو الجاليه اللي هنا في اوروبا تهلاو في روحكم خاوتي وبالاكو فرونشمون راهي صعبت. وهذا ما كان خويا خاوتي ونتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. عليكم السلام.